جولي فرنساوية إيطالية تونسية منين؟ من فرنسا في شامبيري اون سافوا. اون سافوا وراجلي صفاقسي من صفاقس. أنت ساعة فرنساوية ولا إيطالية؟ فرنساوية فرنساوية. جو سوي ني اون فرانس. اي. أمك إيطالية. أمك إيطاليانية سارداني. أي؟ اي مون بير كامبودجيان. أي؟ كاو. وخذيت راجل تونسي. اي امي معرس بواحد تونسي. مخلط بالباهي. لكن أنت اللي تشوفك ما يقولش فرنساوية، يقول تونسية. تونسية. يقولوا لي تونسية مي انا نو جو سوي بيان فرونسيز بيور سوش. مي نحب تونس. نحب تونس كي من وقت بلادي. جيت؟ من ال 1er جويي. اي. كل عام تعدي فاكونس لهنا؟ اي كل عام. كان عامنا ولا مي سينون شاك ايتي. علاش؟ علاش باسكو راجلي صفاقسي دونك جو سوي اوبليجي دو بور لي زونفون اي مون ماري لا فامي اوبليجي لازمني نعديو الصيف في تونس. نحبوا البلاد نتاعنا نحبوا تونس مي بون تفرست شويه دونك نجيو نوقفوا مع التوانسه اون فا سيغي لي مان كل مع بعضنا pour aider les Tunisiens à surmonter tout كيفاش باش نقولوا بالعربي toutes ces épreuves difficiles. ما شاء الله فرنساوية وتتكلم عربي بالكدا. هكا شويه شويه. كلمه اي كلمه لا. انا اللي قلقني ليك دوبلاش ما تهبط من البرد تبدا تونس كورومبي معناتها من اللي انت هبط من الباتو سي يبدا هكا معناتها ما يخليش العباد يخدموا على روحهم. il faut toujours c'est toujours monnayer monnayer monnayer. donc انا je suis contre tout ça. انا je veux هكا نشري حاجه كل واحد حقه رقو. je ne veux plus de ce pays corrompu. نحب معناتها comment je peux le dire en arabe. أنت تحكي على الفساد في تونس. اي en général معناتها en général c'est un pays corrompu. فهمت انا نحب tous les pays معناتي tout le pays معناتها كل واحد ياخذ حقه مش مع يسرقوا كما نقولوا. شنو شفت أنت في الباتو؟ شفتوا دوباش ما تهبط الديوان يجي يقول لي اعطيني 50,000 اش عندك نخليك نعديك هكاك فهمت هكا سي با كوريكت. احنا نو فواتور باس سو لو سكانير كذا كان عندنا حاجه اون لو ديكلار ما عندناش معناتها يفو تو مونيي. انت دوباش ما تهبط من الباتو لازم فلوس. مقابل شنو 50 دينار؟ لا هما يقولوا لك معناتها اش عندك نعدي لك من غير ما تهبط تعطيني فلوس هكاك فهمت. يلزم كنترول في الديوانة. لا كنترول تحب تخرج فيسا من غير كنترول انت. مي احنا ما عندنا شيء دونك نخليهم يهبطوا اي سي تو. انا جو سوي كونتر تو سا دونك نقول لهم تحب تهبط اهبط ما عندي حتى شيء انا فهمت. مي هما دوش ما تورس يقولوا لك دون دي سو تك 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 وتخرج. انا نقعد 4 سوايع ودور ما ندوش نوصل نص الليل ونقعد ب4 سوايع وان دينار جو لو دون با. مي انت كي تدفع فلوس وما تتراقبش تنجم تكون جايبه حاجه في الساك نتاعك نو. خلي يفرقسوا. انا جي ريان ا مي روبروشي. انا جو دي اللي عنده سو روبروشي يعطي حتى 100 دينار 200 300 انا جي ريان دونك اهبط تبش كيما تحب للغدوه الصباح نصبر عندي حتى شيء. انا علاش نخلص علاش نعطي الواحد زوالي هكا خير من هما بالف مره. شنو هو الباهي في تونس قل لي؟ كل شيء نحب العباد ونحبكم ماكلتكم ونحب كل شيء في تونس. كل شيء يعجبني. سي لو بيي تي هكا اموره باهيه راني نحولوا في تونس. مي على غالب مازال ناقصه شويه. قلت لي في كل مره نحرص باش الفلوس نصرفهم في تونس. وي احنا نجيو كان في تونس نحب نوقفوا مع التوانسه ونعطيهم الورو نتاعنا جميع التوانسه ونعاونوا التوانسه. سي البلوز امبورطون اللي كلنا لي مان دون لا مان ونوقفوا مع بعضنا. في القرايه نتاع صغاري تو بيان سور مش باش نكذب عليك نحب فرنسا. مي في العيشه وفي الستريس تو نحب تونس. انا ديجا في الغوتريت باش نحول تونس معناتها نكمل صغاري يقراو تو انا وراجلي نحولوا لتونس. ما نقعد تونس ما فيهاش ستريس مدام؟ ليه فما ستريس بيان سور فما ستريس مي ديما اقل من غادي ديما اقل وهوني معناتها تعيش بالماء وخبز تعيش مرتاح غاديك تاكل وتشرب وديما ترعش معناتها ديما ستريسي فهمت. انا نحب هكا سي تري فاميليال فوزيت اكويون فوزيت جونتي كيما كل بلاد فما الباهي والمشوم مي اون جينيرال جيم لا تونيزي ونحبكم جماعه الكل وان شاء الله ربي يعطيكم قدكم. في بلادكم il y a des choses qui sont pas bien ما نحبش نجبد عليهم مي il y a des choses qui ne vont pas
Mais bon, il faut que tout le monde se serre la main, que tout le monde fasse des efforts. حسب ما فهمت انك تقصد في السياسيين هكا. في الجوفرنمون بوليتيك حالة. انا جي انفي كو دو بيي لكلهم وتبدلوا من الاول جديد. فرانشمون حالة. انا لو بريزيدون داش توا كيفاش il a fait quelque chose خاطر كان راقد البريزيدون. Donc j'espère vraiment والله je vous souhaite du plus profond de mon cœur بلادكم يتبدل وكل واحد معناتها il mange à sa faim parce que الميزيريا اللي ريت وسنا vraiment ça me met la chair de poule. الميزيريا اللي عندكم في تونس العباد جيعانين انا نراو الصغار في لوتوروت ميتين بالشهر والعباد يخدموا فيهم تعرف معناتها تعطيهم ان دينار زايد تعطيهم ماكله خير من دينار على الاقل il remplit son ventre فهمت معناتها il y a beaucoup de choses الميزيريا اللي ريتها سنة في تونس انا ما نحكيلكش انا قلبي يوجعني وجيسبر كو تو لي اوروبيان اللي عايشين الكل من برا يجيو لتونس يصرفوا في فلوسكم هوني وعاونوا العباد مش لازم احنا كرشه معبي كل واحد شويه شويه